عليكم شباب. السلام، السلام ورحمة الله حبيبي. ان شاء الله من بغداد، اهلا وسهلا بكم بمحافظتكم وبين اهلكم ان شاء الله. اليوم انا اريد اربحكم وعندي السلام عليكم. فقره سؤال وجواب. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بس محتاج فلوس ارجع لاهلي، فلوسي ضايعه. محتاج فلوس وفلوسك ضايعات؟ اي. ادري شنو شفتني يعني شطيك عندي لقاء ويا الولد، جيت ودخلت بدون ما استاذنت، شلون؟ بس محتاج يعني، الله ويكم. عزيزي، انت حتى لو محتاج انا شو تريد نعطيك؟ ذني في ذنك تروح بيه الكروله لك. وين ساكن؟ ساكن اخويا بالعمارة. مساكم الله بالخير، انا عندي لقاء وياكم، عندي سؤال وجواب. هسه الولد دخل على الخط ضيع الكروه مالته، انا شو اللي علاقة؟ شنو عندي دائرة خيرية؟ روح عمي منا، روح روح عمي روح. شنو عمي هاي؟ هسه انا عندي لقاء ويا الولد. بس سالتك انا ما عمي اوقف اوقف اوقف، بس وقفوا لي يا ولد. حبيبي، انت بالبصرة. بس وقفوا لي عمي عمي، بس خلنا خدمك، انا عندي لقاء وياكم، هسه شلون سالفة؟ ما تسوى. لا ما يصير، لا ما يصير. احنا ما نرضى. يا خان هسه لا استاذن، ما يصير، قبل لا، اجى لا، ودخل ما يصير، على الخط، ما والله. يصير. انتم اهلها. يا اخي بس خلنا خدمك، هسه هو اجى ودخل على الخط قبل لا استاذن، قلة ادب من عنده، تدري لو لا؟ لا، المفروض شوية، أستأذن. على الأقل شوية احترام، حالة احنا واقفين، ما إنسانية. يخالف. حاله انسانيه. طبعا. لابد انه شكرا جزيلا لكم، الهاي طيبة قلبكم طبعا كنتوا.